الا لقيتك تختار ما بين هاد الجوج، شنو غادي تختار؟ وقول لي بعدا شنو نختار باش نختار 10 المليون ديال السنتيم كاش ولا 10 المليون صديق وفي؟ 10 المليون صديق وفي، ولكن اصاحبي راه 10 المليون سنتيم وتاخذها باردة، حيت الا كانوا بصح اصدقاء وفيين نطلب من كل واحد فيهم 50 درهم وغتولي عندي 500 مليون وحسبتيها في السماء. ونزيدك غادي نترشح انتخابات وضامن راسي غادي نربح، حيت اصلا جاي وعندي عشرات المليون صديق وفي اللي غادي يصوتوا عليا. ولكن عندك حتى تنجح تزيد لنا في الاسعار. ونزيدك باش نكبر الثروة ديالي غادي ندير شركة، وانا ضامن بان ديك الشركة ناجحة 100%، حيت اصلا انا داخل وعندي عشرات المليون clients اللي هما الاصدقاء ديالي الوفيين. وقول لي الشركة ديالاش؟ الشركة ديال البرارد ديال اتاي، والمغاربة كيموتوا على اتاي، وغادي نبيع لهم براد كبير ديال اتاي نعم سيدي، مشعشع ومشبشب ومشحر وغير درهم. ولكن الا درتي بحال هكا غتولي خاسر في هذا المشروع، راك انت اللي خاسر، اما انا رابح، حيت عندي عشرات المليون صديق وفي واللي غادي يشريو من عندي كل نهار براد ديال اتاي بدرهم، وغادي نولي ندخل عشرات المليون في النهار. ولكن بلاتي، الا شدينا عشرات المليون سنتيم اللي كتدخل في النهار وضربناها في الشهر غادي تجيك 300 مليون في الشهر و3 المليار و600 مليون في العام.